سلام البنات، j'espère كاع تكونوا غاية. جيتكم avec une nouvelle vidéo. هاد la vidéo راح نوريلكم فيها les serviettes اللي راح نديهم معايا، وراح نوريلكم تاني sortie de bain تاعي راح نديه في ال trousseau. Mais قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس هكا باه يوصلكم كل جديد نحطو. Donc راح نبداو ب les serviettes الصغار هادوك اللي ديتهم معايا. ديت انا زوج كيما هكا pour le visage، ديت وحده في ال beige، voilà فيها هنايا هاد détail كيما هاك. هادي خلصتها 40,000. ال tissu تاعها رطب بزاف. ديت وحده اخرى تاني كيفها، هي في ال rose، voilà كي تجي دايرة. هادو نخدم بهم pour le visage كيما قلت لكم. فيها هنا dentelle rose، هادي تاني خلصتها 40,000. ديت deux autres تاني carrés. هاد ال tissu هذا شباب ينشف مليح، راح نحلها لكم. ديت وحده في ال rose bonbon، مليحة كبيرة وافيه. هادي ديتها pour le visage، خلصتها 40,000، شريتها من عند اونو هادي. والزجاجه ديتها في ال mauve، voilà هادي خليتها pour les pieds. انا ديت هادو ليا، après le monsieur راح لا بغا يزيد يشري ليه يشري ليه. ديت un ensemble تاني كيما هاك في ال rose poudré. هذا l'ensemble فيه gants وفيه une petite serviette، voilà la couleur تاعهم rose poudré. Voilà فيه une petite serviette كيما هاك. وفيه une grande serviette مليحة هكا للدوش، ولا كي ديري دوش خفيف ولا مليحة تنشفي غير كيما هكا، surtout في الصيف. Voilà هذه الكبيرة كاع. انا شريتهم بالوحدة ولميتهم درتهم comme un ensemble. هادو شريتهم على اونو تاني. اونو يجيب بزاف les serviettes de très bonne qualité البنات، وينشفوا مليح. البنات un petit conseil، les serviettes تاعكم ما ديرهمش في la machine وديروهم محامي بزاف، parce que راح يخسروا لكم. De préférence الا بغيتي ديرهم في la machine ديري rinçage doux ولا ديري lavage doux، ولا بغيتي sinon غسليهم بيديك هكا، ديريهم خليهم بيتيهم في المحامي، ما يكونش حامي بزاف ما دافي ولا، وخليهم غير باش تقلعي هذاك الوسخ. Après شليهم. شريت aussi هذا نسيت كيفاش يقولوا لهم en français. هذا انا اختي رسلتهولي ما شريتهاش انايا، جابتهولي في ال blanc. J'aurais préféré تكون une autre couleur، mais معليش هنا راه مقلوب، راح نقلبه لكم باش تشوفوا ال détail تاعه. Voilà جاي في ال blanc، وفيه هنايا poche صغيرة forme cœur. Voilà وهنا تبلعيه كيما هكا، هذا مليح beaucoup plus للصيف. Voilà on passe دركا sortie de bain تاعي. Pour le sortie de bain ديت هذا تاع Pierre Cardin. Voilà ديتها في couleur rose bonbon، فيه هاد la serviette. Voilà les détails تاعها هنايا جاية genre قطيفة، وهنايا في ال tissu تاعها تنشف très très bien. راح نوري لكم شحال la taille تاعها. Voilà donc فيه la serviette وفيه le sortie de bain. Voilà راح نحل لكم sortie de bain باش تشوفوه. راح نبعد شوية باش يبان لكم مليح. Voilà كيفاش يجي داير. Voilà. وال tissu تاعها قلت لكم مليح. وهنا جاي راهم كاتبين هنايا Pierre Cardin. كيما قلت لكم ال tissu تاعه مليح بزاف، ما فيهش القلمونه. même انا ما نبغيش les sorties de bain اللي فيهم القلمونه. فيه deux poches هنايا، bien sûr يجي مع الحزام، فيه الحزام تاعو. voilà، في الطول جاي يحبس عند الركبه. voilà، انا هذا خلصته 600 mille من عند la boutique Papillon تاع مستغالي، خلصتها 600 mille البنات. donc انا هذا ما نسحق une serviette et un sortie de bain nécessaire. باش نقول لكم البنات، انا ما تدو ensemble فيه six pièces ولا مانيش عارفه انايا bandana فيه منا فيه منا، ما راح يصلح والو. de préférence تدو حاجة اللي تسحقوها، en plus de ça تربحوا دراهمكم. donc voilà، après كل وحده ورايها، كل وحده واش تبغي تدي. après انا راح نشري un autre تاني باش نبدل بيناتهم. donc voilà، هذا هو sortie de bain تاعي. ولا بغيتو تعرفوا le sortie de bain اللي ديته pour le monsieur، راح نخلي لكم le lien تاع la vidéo اللي وريت فيه les cadeaux اللي درتهم له، راح نخليها لكم en barre d'infos. روحوا شوفوا la vidéo هكا باش تدو des idées على les cadeaux pour ton mari ولا. donc voilà البنات، c'était tout pour cette vidéo، j'espère تكون عجبتكم. تهلاو في رواحكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله.